हेलो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है जी। अल्हम्दुलिल्लाह आज हम ईद पढ़ने जा रहे हैं। अहलन व सहलन। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर व लिल्लाहिल हम्द। ये भाई कादर भी हमारे साथ है। سبحان الله بكرة وأصيلا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. خالقهم ومدبرهم تبارك اسمه وتعالى جده ولا إله غيره. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. نحمده فهو أهل الحمد كله وله الحمد كله وله الملك كله وبيده الخير كله وإليه يرجع الأمر كله علانيته وسره. وأهل أن يحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل والله أكبر كبيرا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله حدث أصحابه فما ترك شيئا يكون في مقامه ذلك إلى قيام الساعة إلا حدثه
حفظه من حفظه ونسيه من نسيه. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الأخيار الأطهار المهاجرين منهم والأنصار وعلى التابعين لهم بإحسان. أما بعد، وأوصيكم عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فاتقوه حق التقوى، فإن الدنيا دار عبور وانتظار، وليست دار نعيم وقرار. وإنها إن أضحكت أبكت، وإن أفرحت أحزنت، وإن اكتملت نقصت، ونعيمها مشوب بالمنغصات والمكدرات، ولا أمن فيها إلا بالله تعالى وبطاعته. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، وسع كل شيء علما، فأحاط علمه بكل شيء. الله أكبر، قوي شديد العقاب، فلا يقف أمام قوته شيء. الله أكبر، خالق كل شيء، وهو الواحد القهار، قهر أقوياء خلقه بأضعف مخلوقاته. الله أكبر، يحب المؤمنين ويقبل التائبين ويغفر للمستغفرين ويجيب الداعين ويعطي السائلين، وهو الجواد الكريم. الله أكبر، جال العالم جائحة، وقد لزم الناس بيوتهم في أكثر الأمصار، ولم يفارقها إلا في ساعات قلائل، وحرموا المساجد بسبب الوباء. فمن المسلمين من عمر بيته بالصلاة والقرآن، وجمع أهله وولده على ذلك، واستثمروا الأوقات في الطاعات، ولا ينقص أجرهم بما فاتهم من طاعات منعهم منها الوباء. وقضى آخرهم أوقاتهم في اللهو والغفلة، فعليهم أن يتداركوا أعمارهم ويتوبوا من ذنوبهم ويؤوبوا إلى ربهم، فإنه تواب رحيم. وإن الأعمار قصيرة، وإن لذة الحرام حقيرة، وعواقبها أليمة، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. فتوبوا إلى الله، توبوا إلى الله أيها المؤمنون، واعملوا صالحا. قال تعالى: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أيها الناس، لا شيء أشغل الناس في الأشهر الماضية أكثر من هذا الوباء الذي عم الأرض جميعا، إذ قطعت بسببه السبل، ومنع السفر، وتعطلت الأعمال، وأغلقت أماكن التجمعات، واستنفرت له الدول كواترها، وسخرت لمكافحته طاقاتها، ولن تحصى خسائر العالم بسببه، إذ فقد الملايين من البشر وظائفهم، وأفلست بسببه شركات ومؤسسات، واستدانت أكثر الدول، وصار له من الأثر ما لم يكن لأشد الزلازل والبراكين والفيضانات وأعتى الحروب والنزاعات. فهو ينتشر في الدول بهدوء لا صخب فيه، ويتلف من البشر ما تتلفه النار من الهشيم، وقد خاض الناس فيه كثيرا، فتحدثوا في أمده ونهايته، وداكوا في أسبابه وبواعثه. ومنهم من جعله مؤامرة لدول كبرى على أخرى فيما يسمى بالحروب الجرثومية، ومنهم من جعله خطأ فادحا تحمل العالم كله دولا وشعوبا تكلفته وعانوا من آثاره. والمؤمن في نظرته لهذا الوباء يرتكز على أساسين مهمين، هما سنة الله تعالى في أقداره وأفعاله سبحانه، وسنته عز وجل في الأوبئة الماضية، فهي مدونة في التاريخ. وسنة الله تعالى في قدره وفعله أن هذا الوباء وقع بأمره وعلمه عز وجل، سواء نتج عن خطأ بشري أو تعمد بشر تطويره وضرب العالم به، وقد يفعلون ذلك ثم لا يسيطرون عليه، ويرتد عليهم فيدمرهم ولا जी अस्सलाम वालेकुम। मुबारक हो, ईद मुबारक।
अल्हम्दुलिल्लाह ईद पढ़ ली है। हम आप सबको हमारी तरफ से ईद मुबारक। इमरान जद्दा सऊदी अरेबिया में अल्हम्दुलिल्लाह 6:08 पे हमने ईद पढ़ी है। अब ईद पढ़ के घर जा रहे हैं।